السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم من جديد أخوكم محمد الرميلي. هذه التتمة ديال الفيديو اللي لحت قبل. الفيديو الآخر شنو كان وقع لي فيه؟ ما كانت لي سباس ديال التليفون عامرة. حنا كنصورو غير بتليفونات الأخوان. المهم كان التليفون عامر وما لاحظت والو حتى الفيديو تقطع راسو وصافي وقف. المهم الاخوه اللي بغيت نزيد لكم كاضافه كما قلت لكم، الا بغيتو تزيدوا عليه داك عظم السيبيا، بغيتو تزيدوا عليه دوت القباني، المهم كل واحد وحريه الشخصيه ديالو. الا بغيتي تزيد عليه شي حاجه زيد، الا بغيتي تزيد عليه حتى كسميتو القشور ديال البيض. القشور ديال البيض يكونوا ناشفين، تنشفهم في الشمس دقهم مزيان، دقهم وتزيدهم عليه تيوليو بحال الغبره، شي مهلاز ولا شي حاجه دقهم وزيدهم عليه حتى هي مزيانه. وهادشي اللي كان الخوت. وبغيت نقول لكم حتى واحد الحاجه، من تصاوبوها وتساليوها ما تخليوهاش هكا عريانه. ديروها في شي طاسه بحال هكا، ولا طاسه تكون مسدوده مزيان، وداك الساعه ديروها في الثلاجه ولا حطوها عندكم ما يوقع لها داك الساعه ما غدا ما والو. علاش ما داش؟ حيتاش فيها ما فهمتيني، ناشفه ماشي فازقه ولا تخاف عليها تحماض ولا شي حاجه، ناشفه. وهاد الباطي مزيانه اخوتي ومفيده، والله الا جربتها ومفيده بزاف مفيده للطيور. انا داك واحد الطير راه كان عندي، راه هو هداك اللي على اليسار اللي في فندقري، اضعاف غير بوحدو، ما عرفتش مالو وكياكل عادي. واحد النهار هو تيبان لي صافي بدا تيضعف، قلبت وقت بدا بحال تيجي التسيف. شنو درتلو؟ عطيتو في الاول عطيتو داك الفاخر مدقوق. عطيتو الفاخر مدقوق مزيان، دقيتو تا ولا بحال عطيتولو بدا تياكل شي شويه. موراها بيومين حيدتلو الفاخر، درتلو هاد الميلونج هاد الباطي هادي درتها له وكلها، والله الا ريكوبيرا الصحه ديالو. دابا راه هو عادي الحمد لله. هاشو الا بان ليكم راه كينقز عادي الحمد لله، كلشي عنده الحمد لله. دابا راه مزيان، الله يسخر الجميع. كما قلت لكم هذه راه مزيانه الكناري، مزيانه الحسون، مزيانه الطيور بصفه عامه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. واللي ما شافش داك الفيديو ديال الباتي يشوفوا حتى هذا التتمه ديالو. اللي بغى يشوف كيفاش تصاوبات يرجع الفيديو اللي قبل ما هذا، ودعمونا اخوتي باش نزيدوكم مازال نزيدوكم لقدام ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.